السلام عليكم يا شباب. النهاردة معانا فيديو لطريقة ضبط إعدادات راوتر وي في دي اس ال as a main راوتر، وطريقة عمل رينج اكستندر براوتر تي بي لينك. ودلوقتي هنبتدي نستعرض الفيتشرز بتاعة كل راوتر، وهنبتدي نعرض طريقة عمل الكونفيجريشن الخاصة بالتي بي لينك عشان نخليه ريبيتر للراوتر الأساسي. ودلوقتي نكمل يا شباب الكونفيجريشن الرئيسية للراوتر الرئيسي. في ظهر الراوتر بيبقى موجود البيانات الخاصة بيه زي الصورة اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي، سواء السيريال نمبر، الموديل، الماك ادرس بتاعه، الواي فاي، الادمن يوزر نيم وباسورد. دي المعلومات الأساسية اللي موجودة في أي راوتر من الستيكر اللي موجود في ظهر الراوتر. وبرضو في الديفولت اكسس اللي انت تقدر من خلاله تقدر تعمل كونفيجريشن للراوتر ده. وزي ما هو موضح في الصورة اللي قدامكم دلوقتي ان طريقة الدخول للراوتر الرئيسي الخاص بوي عن طريق ان انت هتكتب https نقطتين فورورد سلاش 192.168.1.1. ودي بداية دخول الصفحة الرئيسية، وده الهنت بتاع ان الكونكشن ده not secured عشان ده الديزاين بتاعه HTTP ولا يدعم ال HTTPS. فعشان تكمل الخطوات دي هتدوس على advanced وهتنزل تحت وتقول له proceed لللينك اللي انتوا شايفينه دلوقتي. ودي هتبقى الصفحة الرئيسية. وبالنسبة لليوزر نيم والباسورد الموجودين في الشاشة اللي موجودة دلوقتي، دول اللي خاصين بخدمة الانترنت لحضرتك في الشركة، فدول تقدر تجيبهم عن طريق ابلكيشن وي لو انت مسطبه وعامل له كونفيجريشن على اي موبايل عند حضرتك، او من خلال الصفحة بتاعتهم على الانترنت، او تقدر تتصل بثلاث وحيد وهم هيقدروا يوفروا لك اليوزر نيم والباسورد الخاصين بيك، ده لو لشركة وي. ونفس الكلام متطبق لشركة اورنج او فودافون او اي اس بي تاني. وهنبتدي دلوقتي ندخل البيانات الخاصة بالكونكشن. بالنسبة لي انا عامل كونفيجريشن لابلكيشن وي على التليفون، وهندخل مع بعض دلوقتي نجيب الداتا. هنبتدي ندخل البيانات بتاعتهم مع بعض. وهنبتدي ندوس نيكست. هنا الاعدادات الرئيسية لشبكة الواي فاي اللي حضرتك هتستخدمها والباسورد بتاعها. فهنا هنكتب ايكو تك. نبتدي نعمل الباسورد بتاعنا بتاع شبكة الواي فاي، هنبقى نعدله بعد كده، مفيش مشكلة. حضرتك ليك كل الصلاحية ان انت تقدر تعدل كل البيانات دي من بعد ما تدخل اعدادات الراوتر. هنبتدي نعمل سيف. نبتدي بقى نروح لشبكة الواي فاي المتاحة. بالنسبة لويندوز 11 هتلاقيها على الايكون دي، ومن خلالها هتبتدي تشوف الشبكات اللي حوالين منك متاحة. فادي اسم الشبكة اللي احنا عملناه، وهنبتدي نعمل عليه كونكت وندخل السكيورتي كي اللي احنا عملناها عشان نقدر نعمل لوجن على الشبكة. نبتدي ندخل البيانات. ونبتدي نعمل لوجن، وبنبتدي هنا نقول لك كونجراتيليشن، كده خدمة الانترنت عندك متفعلة بشكل كامل. الانترنت واصل من شركة الاي اس بي عن طريق الراوتر الخاص اللي احنا لسه عاملين له كونفيجريشن حاليا. وهنا بيستعرض لك عدد الاجهزة المتصلة عن طريق الكابل لو حضرتك موصل بسويتش او موصل دايركت على الراوتر. وهنا بيستعرض لحضرتك عدد الأجهزة
المتاحة من خلال شبكة الواي فاي. ونقدر نعمل تيست حاليا على جوجل، وكده الانترنت كده شغال مع حضرتك. ودلوقتي هنبتدي نستعرض صفحة الراوتر الخاصة بالجهاز التاني اللي هو التي بي لينك، على اساس ان احنا نبتدي نعمله كونفيجريشن، سواء نقدر نستخدمه كاكسس بوينت او نقدر نستخدمه كرينج اكستندر، او ممكن يبقى راوتر تاني كامل بالفانكشن بتاعته. بس في الكيس حاليا اللي احنا هنشتغل عليها هو هيشتغل رينج اكستندر. ودلوقتي هنبتدي نستعرض صفحة الراوتر الخاصة بالجهاز التاني عشان نبتدي نعمله configuration ويشتغل as a access point او range extender على حسب الفانكشن اللي حضرتك هتشتغل بيه. في الحالة بتاعتنا النهاردة هنبتدي نشغله as a range extender. ودلوقتي هنبتدي نستعرض معاكم صفحة الراوتر الخاصة بالجهاز التاني عشان نبتدي نعمله configuration زي ما احنا اتفقنا في اول الفيديو ان هو هيبقى range extender. لازم عشان ندخل على اعدادات الراوتر ده هنبتدي ندخل على الشبكة المتاحة اللي احنا شايفينها الخاصة بالراوتر، وهي في الحالة بتاعتي انا ده الاسم بتاعها. وبرضو اعدادات الواي فاي باسورد بتاعها هيبقى موجودة في ظهر الراوتر في الستيكر الموجود زي الشاشة زي ما انتم شايفين. وبرضو صفحة الدخول بتاعته هتبقى زي ما حضراتكم شايفين، هيدينا صفحة اليوزر نيم والباسورد. هنبتدي ندخل اليوزر نيم والباسورد، ونبتدي هنا اهم خطوة الاعدادات البدائية للراوتر ده، ودي اهم خطوة دلوقتي هنبتدي من خلالها ان احنا هنختار الفيتشرز اللي الراوتر ده هيبتدي يشتغل على اساسها. هندوس هنا نيكست. هنا الاوبريشن مود اللي هيبتدي يشتغل عليها الجهاز، هنا ممكن يبقى وايرلس راوتر تاني او اكسس بوينت او رينج اكستندر، ودي الحالة اللي احنا هنبتدي نختارها النهاردة. وهبتدي اقول له نيكست. ودلوقتي هو بدأ يعرض كل الشبكات المتاحة حوالين، فهنبتدي نختار الشبكة اللي احنا كنا اسسناها من شوية في الراوتر التاني، وهنبتدي نعمل كونكت. ودي اهم الاعدادات اللي احنا هنبتدي نشتغل من خلالها. هو هنا هيشغل الجهاز اكنه بريدج، تمام. وهنا هنبتدي نكتب الباسورد الخاص بالشبكة اللي احنا لسه عاملينها. وده ليه؟ عشان اي جهاز بيحاول يأوثنتيكيت على نفس الشبكة او بيحاول يدخل كلمة المرور الخاصة بنفس الشبكة يلاقيها هي. وهنا حضرتك عندك خاصية ان انت تخلي نفس الاسم هو او تقدر تكستمايز اسم انت اللي حضرتك حابب تاني. في الحالة بتاعتي انا همشي بنفس الاسم بحيث ان انا امشي في اي مكان هي هلاقي الشبكة عندي شغال. وهبتدي اعمل نيكست. والنقطة دي مهمة جدا ولازم تخلي بالك منها وانت بتعمل لها كونفيجريشن، على اساسها ان انت ممكن تعمل رينج تاني خالص بسبنت تاني خالص. ولو في حد مش فاهم السبنت او الاي بي رينجز والكلام ده كله اكتبوا لي في الكومنتات وانا هدخل اشرح، مفيش مشكلة. ليه هنا عندي اتنين اختيار، واحد ستاتيك واحد سمارت اي بي بيشتغل بخدمة ال DHCP واللي هو Dynamic Host Configure Protocol. ده دوره ان هو بيديني رينج اي بيهات تاني لو انا اخترته، وفي الحالة بتاعتنا دي هيبتدي يعمل كونفليكت مع ال DHCP اللي اوريدي متعرف على الراوتر الاولاني. ففي الكيس بتاعتنا انا هخليه ستاتيك. انا رينج الاي بيهات عندي 192.168.1.1. اوكي، ده الراوتر الرئيسي. فبالنسبة لي هنا في الراوتر ده انا هخليه يبقى رقم 2 على طول، وهقفل خدمة ال DHCP سيرفر عشان ما يعملش جنريت لاي بيز جديدة على النتورك اللي انا شغال عليها. لان لو عندي 2 راوتر الاتنين بيشتغلوا نفس السيرفيس DHCP سيرفر هيعمل كونفليكت في النتورك، ومفيش جهاز هيبقى موجود وعامل كونكت على النتورك وطالع انترنت.
الاتنين هيعملوا كونفليكت مع بعض. فلازم اكون عندي عناية جدا، متأكد في اختيار ان انا لو هشتغل رينج اكستندر او اكسس بوينت ان انا اكون قافل الخدمة على الديفايس التاني اللي هيبقى متاح واعمل لها ديسيبل وادوس نيكست. هنا نقدر نقول ان احنا نجحنا في عمل كونفيجريشن للراوتر التاني وقدرنا نشغله رينج اكستندر. بمجرد ما احنا هنبتدي نعمل هنا فينش هيكون كل الخطوات اكتملت وتقدر تستفيد من المساحة الكاملة لنفس الشبكة. واتمنى ان اسمع ارائكم في الفيديو، وشكرا لكم. السلام عليكم.